بابا، يا بابا، يا بابا، ايه يالا في ايه؟ فين مصروف الشهر يا بابا؟ كل سنه وانت طيب. وانت لازم تقول لي يعني في وسط اخواتك كده كل سنه وانت طيب انا يا بابا والمصروف انا عاوزه مصروف يا بابا. عاجبك انت كده اهم طالع ونط عليا على المصروف. الناس اللي مش لاعب معاكم تاني. عايز انت؟ عايز مصروف الشهر. انت عيال نكد، الواحد ما عادش يلعب شويه. خد ادي ال 200 بتوعك اهم. ايوه. واحنا وانت ال 100 وانت 100 مش من هو يعني يا بابا؟ عشان هو الكبير. يعني هو دوت عدل يا بابا لما انت تديني 100 واحمد 100 وهو 200 وليد؟ ايوه يا بنتي هو الكبير. يعني هو دوت عدل. ماشي يا بابا. ماشي ماشي يا اخي. ماشي ماشي يا بابا. ماشي يا بابا. يبقى انت يا بابا تديني 100 جنيه وتدي وليد 200 جنيه. ماشي يا بابا ماشي. عايز اعمل ايه؟ ايه ده جات لي فكره جامده قوي. ده انا هعمل لك مشروب يا وليد يطلع من نافوخك. ماشي ماشي ماشي. انا هخليك ايه؟ ايه منك بتعمل ايه؟ اقعد ساكت يا ابني هتفضحنا. اقعد ساكت. وطي صوتك كده. حياة ربنا يا وليد لا هخليك تتكاثر. يا وليد يا وليد تعالى انا عاوزاك يا وليد. ايه يا منى عاوزه ايه؟ عصير. ايه يا منى الحنين نازل عليك ده فجأة؟ خد بس اقعد يا وليد كده. استنى بس لا انا. حلو، عاوزه اشرب. اقعد طيب. ده ايه ده بقى يا منى؟ ده عصير. اشرب كمان اشرب. خلصها كلها اشرب. وليد انت حاسس بايه دلوقتي؟ يا نهار ابيض يا نهار ابيض يا نهار ابيض. بس ده هو ده اللي انا عاوزاه. يا بابا يا بابا تعالى شوف اللي حصل. ايه يا بنت يا منى في ايه؟ ايه يا بنت؟ ايه يا بنت يا منى في ايه؟ انت بتزعلي كده؟ بس يا بابا اللي حصل. بعتك ايه ده؟ ثلاثة يا بابا. ايه ده؟ اخوي. ايه ده؟ مين اخوك فيهم؟ ده كلهم شبه بعض. هو معرفش. بس بسم الله انت الرحمن بقى ايه الرحيم. عندك ثلاثة ادي كل واحد بقى 200 جنيه. مع السلامة. يعني ايه ده؟ مش فاهم يعني ايه؟ خد يا بنت انت عملت فيه ايه؟ نهار اسود.